باش تشوفي حبيبتي اني لا gaine لا حتى حاجه، تريكو تاع اللحم، ها باش ما تقوليش حنان سمنتي، ها ولينا la gaine لا والو. هذا خمار تاعي اللي دخلته ماشي la gaine. بزاف تاع تقول لي حنان نقصتي، حنان ما كنتيش كيما هكا، حنان نقصتي، حنان واش درتي، حنان كنتي بلا سمينه وجهك كان سمين واش درتي. كيما تعرفوني البنات انا مشيت للجزائر سمنت، مشيت لبنات سمنت وليت 88 كيلو. Non non ستار ستار قلت لك ما نسيغش لا بلايدي عمري، خليت لك message في الواتساب، خليت لك message ماشي ستة. ما تقوليش code fan، ما تقوليش code fan، شو code fan؟ لبس لباسك راه في ال site، لباسي ال survêt تاعي راه في ال site disponible de 30 اورو. بزاف تاع البنات سقسوني حنان نقصتي، حنان واش درتي، حنان كنتي سمينه، حنان وجهك نقص، واش راكي ديري؟ انا ملي كنت في البلاد لقيت روحي سمنت بزاف. دخلوا في les vidéos تاوعي اللي في البلاد كنت قد هاك البنات، غير في les vidéos دخلوا سمنت بزاف البنات. وانا كي نسمن تحكمني dépression، ندبرس، نمشي شابه، نبان كبيرة، خدودي يطلعوا، كرشي تخرج. مع انا البنات ماشي طويلة بزاف، انا البنات 168 تسمى نعاود كي نسمن نبان قصيرة، يعني ندبرس البنات. اللي بغات تشوف les vidéos تاعي كيفاش كنت في البلاد هذا شهر، غير شهر البنات عندي، oui سوسو oui ma chérie، غير شهر هذا شوفي كيفاش كنت انا في البلاد. كومونديتهم كي كنت هنا لحقوني هادو البنات les ampoules، هادو هما البنات اللي شربتهم، هادو les ampoules ومع الكاشيات تاعهم. هادو déjà القبصه الاولى ما باقيليش منها، ها هي لا، وهذه راهي كاملة تاع ventre plat، ventre plat البنات كملتها كاع، ها هي لا. Brûle de graisse باقي لي غير حبات هادو، وعاودت البنات كومونديت، ها هي لا brûle de graisse تاني البنات، هادي تحرق الدهون. هادو هما البنات اللي انا شربتهم. بصح طريقه الاستعمال تاعهم الشيرات ماشي كيما يقول لك راسك انت ما تعرفي تستعمليهم. صاي خواتاتي تو كيكتبوا لكم ال site. البنات انا خلصت gamme complète 120 اورو ب le code promo moins 30%، نقامت لي واقيلا الشيرات 80 اورو، فيها traitement تاع شهر الشيرات. ما نحكمه العفسة، راني نحاول معاه باش نحكم العفسة. OK ماشي مشكل، غير بدلي ديري سام هكا، ديري سام هكا. المهم باغي ندير capture d'écran، non هذا même ديري capture d'écran ما تلقي عند حتى واحد يبيعه. كاين site واحد فرنسي اللي هو يبيعه، كاين site فرنسي واحد فيهم اللي يبيعه. هذا الدواء البنات ماهوش حتى حاجة مؤثرة على ال corps تاعك. هذا الدواء فيه كسمو بذور تاع الكاتشوفه تاع القرناع البنات. صاي قلت لك صح نقصتي، ما نقصش من الماكلة، هو اصلا ما يخليكش تاكل. دوك نفهمك حاجة، دوك نفهمك حاجة. شوفوا البنات طريقه الاستعمال تاعك. كيما انا دروك تعشيت البنات، غادي نشرب حبه brûle de graisse. ها voilà انا دوك ها voilà ال site تاعهم minceur-lady.com، كتبتها لكم ستار ديزيت، كتبتها لكم. كيما انا دوك واش غادي ندير الشيرات، دوك انا تعشيت normal، نقدر حبه انت غادي نبين الدواء في التيك توك، تشربي حبه تشربي حبه normal. بصح الصباح obligé هادي اللي عليها العمدة الشيرات اللي سمينه بزاف. شحال نقصتي في شهر؟ امني قسما بالله راني شربته من le 10 septembre، parce que انا دخلت لفرنسا، جيت لفرنسا le 7، خرجنا le 10، كي جيت لقيت la packaging هذا قيته عند l'épicerie حاطينه لي. كي جيت شربت من le 7 لدروك راني في تقريبا 5 كيلو شيرات، دروك راني تقريبا 5 كيلو البنات. اقسم لكم بالله وتدخلوا في الفيديو القديم تاوعي وتشوفوا قداش كنت سمينه البنات، وقلت نتوما حطيتوا لي البال. Déjà البنات ها يالا résultat، ها شوفوا ها ماني دايرة ها ولا كرشي، ها ولا على كي ندخل كرشي هاك، ها كون ندخل كرشي نولي كيما هاك ضرتني. بصح ها البنات شوفوا صح تاع اللاستيك تاع السروال هذا، بصح البنات نقص مانيش كيما كنت بكري. صاي même هنا البنات نقصت، يعني باينة باللي نقصت. صاي ماشي حتى نقول لك باينة باللي نقصت منهم الشيرات. صاي donc اللي بغات البنات، انا شوفوا خواتاتي انا ما نحتم على حتى حاجة البنات، انا انسانه تعرفوني صريحه. كي تعرفوني كي نقول لك حاجة درتها درتها، الحمد لله. جات طلبوا لي ربي ثبتني على الحجاب، déjà كي تحجبت البنات، déjà حاجة هذه مانيش نبغي بزاف نعري روحي، مانيش نبغي البنات نلبس قش مزير، مانيش نبغي البنات بزاف نلبس قش ال serré الشيرات. donc ربي يهديني ويثبتني، ونتمنى من كاع الناس البنات، نتمنى من كاع الناس اللي راهم هنايا يطلبوا البنات بالهداية او باش ربي يثبتني على حجاب ان شاء الله للجلباب. بصح غير باش نوريكم البنات باللي انا باش نقص ما درت العملية جراحية، ما مشيت البنات للترك، ما درت حتى حاجة خواتاتي. هادو هما ال médicaments اللي شربتهم من عند ماسيغ سلاف ليدي. ونتمنى البنات اللي غادي يكون هنايا، صح بالك عيب راني نكون نوريكم هكا، عيب باش تشوفوا كرشي كيما هكا، parce que انا مرا متزوجة ما نديرش كيما هكا، غير باش البنات نعطيكم واحد هكا نقول لكم بلي حتى انا نقص وفرحانه بلي نقص، parce que par rapport انا مرا متزوجة normalement ما نزيرش التريكو تاعي هكا وما نديرش هاد les dos d'âne كيما هكا باش تشوفي حياتي. نتمنى البنات الناس اللي معايا يهدوا يطلبوا لي بالهداية البنات، ربي يثبتني وان شاء الله حجابي يقعد البنات للجلبه باذن الله. تا واحد ما غادي يغلط، تا واحد ما محسوم الخطا، بصح انا كي نغلط نصحح الغلطة تاعي، غير باش نوريكم البنات باللي يعني نقص بزاف وسمنت ونقص بزاف. le code promo حنان 30، فهمتوا؟ le code promo هو حنان 30 شيرات. ها هو ال site épinglé minceur-slavlady.com. لا هاني شربت قدامك اختي، شربت قدامك حبيبتي، شربت قدامك. ومادام البنات انا بغيت طريق الهداية، ومادام انا البنات بغيت نخدم مع ربي صافية، donc حاجة اللي تفيدني راح نبارطاجيها معكم من قلبي البنات. يعني الحاجة كاع اللي راح تفيدني رايحة نبارطاجيها معكم من قلبي البنات. و vraiment البنات الا شي نهار درت شي عفسه ماشي مليحة ولا غلط، غير سمحوا لي، parce que انا باغي نصحح من الاخطاء تاوعي ال max. يعني كاش لقطة ماشي مليحة، كاش كلمة قلتها في كاش record ما كانش مليح، يعني هذاك راح ينعد من الايام القديمة. بصح دروك البنات راني باغية نولي ونتوب لربي سبحانه وتعالى شيرات، وراني باغية نلتزم صاي البنات. le code promo هو حنان 30. انا قصيت non هو اوتوماتيك يحبس لك l'appétit. le code promo حنان 30 les filles، mais automatique البنات راني باغية البنات. attends عاودي صوري. لا البنات ما نصوره لك، ما غاديش تلقيه زعما في ال pharmacie ولا تلقيه عند هذا ال site، ها voilà minceur-slavlady.com. mais vraiment البنات كي راح تشوفي ال résultat في السيمانة الاولى. حنا شحال نقصتي؟ انا نقصت في 3 سيمانات حبيبتي. انا شربته le 10، عاودت أو ماشي عاودت، راكم تشوفوني البنات نقصت، ماشي انا البنات اللي غادي نقول لك نقصت، راكم تشوفوني باللي نقصت البنات، فهمتوني؟ تسمى انا البنات نقص اوتوماتيك من هذا. قلت لكم بلي نشرب فيه، قلت لكم خلوا le 6 نجيب لكم le code promo اللي راها باغية شيرات avec plaisir. مرحبا بها البنات في ال site تاع minceur-slavlady.com. لا لا ماشي pub، انا شفتها بدراهم اختي. تعرفيني يا اختي كسب سيهام اورو، تعرفيني عمري كي ندير اشهار وكي نبغي نشي ليا نشي ليا والله. سيهام شوفي سيهام la vérité y a des trucs نديرهم اشهارات بصح نسيهم، بصح حاجة كي تعجبني انا شربت منها. هاي العلبة الاولى، هاي العلبة الاولى، وهاي العلبة الزوجة، وهاي العلبة الثالثة. يعني علاش غادي نكذب عليك اختي ولا غادي نقول لك اشهار ولا نقول لك حاجة، فهمتيني؟ يعني c'est vrai ماذا بيا، mais لا غالب كي تكون حاجة شابه نخدمها من قلبي. طيبة مقبوله، امين. كي تكون حاجة شابه البنات نخدمها من قلبي. donc انا شفتوني انقصت، بصح ماشي حاله، قلت لك بصح ماشي حاله هذيك تبقى عندي انا اختي ناقصه ولا سمينه. انا كما يعجبني الحال، انا راني نشوف روحي راني شابه، شفت روحي بلا ما حتى درت عملية تجريح، بلا ما درت الشفط، بلا ما درت والو، نقص اوتوماتيك البنات. اللي بغى دير la commande ها هو minceur-slavlady، le code promo حنان 30، ديري HANANE 30، حنان 30 ينقصوا لك 30% اختي من ال site اللي عندهم. وبصحتكم اخواتاتي اللي شريتو. وهذه اللي غادي نقول لك تكالاج 38 حياتي 38 38. ونتمنى ربي يهديني، باغي ندير توبه نصوحة، وباغي البنات باغي نلتزم، ما في خاطر التزام، parce que ربي عطاني كلشي شي، ربي عطاني ولاد، راجل، صحه، خدمه، الناس تبغيني، قبول. علاش انا ربي ما نعطيش واش راه باغي البنات؟ dommage البنات والله، غير خطرات انسان مانيش عارف شحال نقصتي. انا نقصت واحد دروك راني قريب 5 كيلو، يعني كي نشوف روحي الصباح 4 كيلو ناقصتها، يعني في ظرف même pas من le 10 حتى لدروك، يعني même pas شهر. باش تشوفي حياتي. ما ديريش ال régime، automatiquement هو يحبس لك l'appétit، au même temps يخليك غير عطشانه، غير عطشانه، تشربي غير الماء، تاكلي كمية صغيره، تاكلي بزاف في النهار، يعني بزاف في وقات، بصح كمية غير صغيره، ما تاكليش تشبعي. لا ما يضرش. شوفي même كي تدخلي تقري مخدوم بالاعشاب الطبيعيه، même كي تدخلي تقري فيه تقري مخدوم بالاعشاب الطبيعيه. طريقه الاستعمال تاعه البنات ما خرجليش ال site، روحي لجوجل عمري algérienne، روحي ل Google d'amour. merci حبيبتي. شوفوا ال pomme d'amour، شوفوا انا والله مانيش باغي نوقف، ما نبغيش نوقف في ال live نوريكم هكا كرشي وهذاك، parce que des fois يكونوا معنا رجال، وانا راني باغي نستر روحي البنات، مانيش باغي البنات نكون معاكم، فهمتوا؟ يعني كي نقول لك نقصت، شوفي اختي، كي نقول لك نقصت راني نقصت اختي، شوفي كي نقول لك راني نقصت راني نقصت اختي، غير باش تشوفي باللي مانيش كيما بكري، يعني la vérité راني نقصت البنات. يعني هذه غير باش نعطيكم واحد المعلومة باش تشوفي باللي صح نقصت، مانيش كيما بكري الشيرات. وماذا بيا البنات كاع اللي راكم معنا هنا صح نقصتي ولا ها اللي يعرفوني قالوا لك نقصتي، ها ولا لا لا معليش صاي برك تبلغوا. voilà ما نبغيش البنات نبقى نوري فيكم ونوري فيكم، اللي غيتامني وتثيقني وتعرفني باللي اللي متبعيني بكري وشايفيني باللي نقص راح يعرفوني باللي نقص البنات. ها ولا ال site الدواره دخلت كلشي راحت نقص البنات. قلت لك عندك شحال من اللي نقصتي؟ عندي واحد 3 semaines هكا ما خرجليش ال site. non كتبو كيما راه minceur، ما تكتبش كيما هكا minceur ستار. Non ستار راكي غالطه، وقيله ستار راكي غالطه، ستار راكي غالطه، لا ما لقاوش ال code. Non ماشي كيما هكا. غادي ندور لكم البنات ديروا capture، غادي ندور لكم العلبة ديروا capture الشيرات. هيا لا كيتبوها كيما هكا، هيا لا minceur Slim Lady، ديروا capture minceur Slim Lady. هيا لا ديروا capture غير هذه الشيرات وديري معاها point com. هيا لا point com البنات، كتبي غير minceur Slim Lady غادي تخرج لك غير هادي. ها هو ال site تاعهم minceur Slim Lady البنات. وهذا traitement البنات تاع شهر شيرات، هذا traitement تاع شهر، ما كاينش كتبتها عمري نيجا، c'est pour ça الناس ما قاوهاش. عريه عاهرات وعاهرات، معليش خويا بارك الله فيك، بارك الله فيك. allez combien شوفوا البنات هذا traitement تاع شهر البنات، هذا فيه 30 حبه، فيه 30 البنات، ها voilà فيه 30 حبه تاع شهر، وهادو فيه 60 حبه. code promo حنان 30 بال français، كتبيها حنان 30. je peux لا لا ما كتبتيهاش نيشان عمري ما كتبتيهاش، ما راهاش مكتوبة نيشان، minceur مش مكتوبة نيشان. Attends prend 3 mois. Oui شوفي تكون فهمكم هكا، هذا هكا traitement كيما هاك فيه un mois، تكون فهمكم علاه. هذا شربوا حبه في النهار، حبه صباح بكري على 9 voilà voilà. هاي اللي كتبت لكم نيشان ستار دروك، ها ولا ستار كتبت لكم نيشان minceur Slim Lady point com، ها ولا épinglé البنات عندها. شوفوا البنات تكون فهمكم طريقه باش تنقصي اوتوماتيك كيما انا اللي ترضع. لا كي ترضعي ما تقدريش ديري فاطمة، تكون فهمك علاه، بس غادي كي ترضعي ما غاديش تولي تاكلي، تشربي غير الماء، وخاصك باش تاكلي الحليب لولدك اختي، تسمى ما ديريش حتى كي تشربي، حتى كي تزيدي، حتى كي تقطعي ولدك تفطميه عاد اشربي حياتي. Slim Lady ماشي deux A، A وحده شيرات، Slim Lady A وحده ماشي deux A. سمعوني البنات كيفاش تشربيه. هذه فيها 30 يوم، يعني كل يوم حبه، traitement تاع شهر، في الشهر تنقصي entre 4 كيلو حتى 7 كيلو، ça dépend الهرمونات تاعك، l'essentiel تنقصي من 4 كيلو حتى ل 7 كيلو. كيفاش ديري؟ تشربي حبه صباح، هذا كيفاش ديري له؟ كاس تاع لاتاي، تحلي هذه كاس تاع لاتاي فيه الماء، ديري فيه الماء، حلي هذه فرغيها وشربيها. هذه ال goût تاعها جاي شوية مصفر، غير باش نقولها لكم، ال goût تاعها جاي شوية مصفر، تحسي goût bizarre. Code promo حنان 30، حنان 30. هذه من بعد شا ديري كي تشربي هذه؟ شربي حبه brûle de graisse وحبه ventre plat. هذه صباح، الصباح تشربي هكا كيما هاك تشربي، وفي الليل تشربي brûle de gras ventre plat. هذا ما كان شيرات. تبعي هذه وقولي لي حنا كي غادي تولي خير مني كاع. بالك انا مازال ما كملتش ال traitement تاعي parce que راني عاد ما كملتش شهر، parce que انا شربت le 10 ومازال ما رانيش le 10، تسمى مازال البنات. وهكا ونقصت. درك انتي اش غاديري؟ تشربي هكا قدبي الصباح، شربي حبه هادي وشربي حبات كيما هاك، هادي صباح، وفي الليل شربي هكا زوج. فاهمينا؟ حنا صحاب البلاد كي نديرو ايه في البلاد والله ما على بالي، بس انا نحكي لكم هنا، نحكي لكم على فرنسا. انا هكا نشرب البنات، وعندهم tisane تاني كيما هاك. الا بغيتي tisane، الا راكي باغية tisane، ها انت قريب تكمل، هاي تاعي قريب تكمل، باينة بلي نشربها. الا بغيتي tisane تاني عندهم tisane تنقي لك المصران، dégager لك هذوك السموم، عندك بكتيريا، كلشي تقيسها لك هاد ال tisane. هكا تشربي على الريق. من بعد انا نشرب على الريق، ما نكذبش عليك، انا نشرب على الريق. النهار الاول غادي كتشربيه غيجيك la diarrhée، ينقي لك كاع المصران تاعك وتحسي قلبك طالع. النهار الاول كي تشربيه تحسي قلبك طالع، باغية تاكلي وما راكيش قاده تاكلي، parce que فيه الهرمون يحبس لك الجوع. في واحد الهرمون هذا، واحد المادة تحبس هرمون تاع الجوع، شغل باغي تاكلي وما كيش قاده، عندك l'envie بصح ما راكيش باغية تاكلي. هذا هو الدور تاع الشيرات. شكرا. هذا البنات الدور تاعه، انا هذا اللي شربته. يعني قلت لكم ما قلتوليش حنان عطوني الكود ولا حنان قولي لنا، قلتوا لي نقصتي، قلت لكم هاش راني نشرب. هادو هما اللي انا نشرب الشيرات، هذا la gamme اللي انا نشربها. ما هو لا اشهار لا publicité لا حتى حاجة للبنات. الحامل ما تشربش، الحامل ما تشربش، والمراة المرضعة ما تشربش، ال diabète ولا tension كيما انايا وال goitre normal تشربي، puisque عادي في اعشاب طبيعيه، هذا normal البنات. المراة الحامل والمرضعه ما تشربش، يعني نقول لكم نيشان باش هكا ما تقولوش بلي حنان ضيعتوا دراهمكم وغير تشري اختي وتقيسي دراهمك. اللي عندها السكر normal، واللي عندها la tension كيما انا normal، واللي عندها ال goitre normal البنات تشربها عادي، parce que في اعشاب طبيعية مخدومين. اما المراة المرضعة راكي ترضعي اختي الحليب، والمراة اللي enceinte اختي ولدك bébé، ça fait partie ما جاياش. ال cancer وما نكذبش عليك، cancer اختي ما تشرب اختي، ما في cancer ما تخلطيش اختي، تهلي في صحتك، كولي وشربي voilà. مش حالي يدير اختي، انا خلصتها 130 بصح ب le code promo تاع وحده كان دايرته، ديت عليها بال code promo تاعها 30. انا عاود ثاني دروك عطاوني code promo ليكم، قلت لهم، زفت لهم message، قلت لهم عندي les codes تاع بغينا، قالت لك هاك برومو 30% البنات. حنان 30. est-ce que كاين في كندا؟ كاين في فرنسا، ويديروا التوصيل كامل اوروبا. هذا ال site في فرنسا، هذا اصلا مخدوم هنا en France البنات، هذا اصلا made in France، ها هو هذا اصلا مخدوم في فرنسا هنايا، ويديروا التوصيل كامل اوروبا. انا البنات والله ما ماشي هاد تيك توك حبك راكي دايرة. انا والله البنات ما عندي حتى plaisir. ها ورينا ماك شنو نوريك عمري توتا شنو نشرب انا، ما باقي ليش بزاف عمري. ها هما هذا اللي بقاو لي، هادو اللي بقاو لي، ها هو هادو اللي بقاو لي، شربتهم كاع، هادو اللي بقاو لي اختي باش نكمل الشهر تاعي ونشرب هذا ventre، هذا brûle de gras البنات، هذا brûle de gras نشربه و ventre plat كمل، هذا ventre plat كمل لي، ها voilà كمل كاع، parce que نشرب حبه صباح حبه عشية. كمل لي، كنت مبازي على كرشي بزاف parce que كي من البلاد ما عنديش مسمينه عمري ما عنديش. جاوبيني ربي يحفظك. c'est bon، ça y est فهمنا. شنو نجاوبك حبيبتي؟ شنو نجاوبك؟ tout complet لا شوفي هو ينباع gamme كيما هكا. après انتيا كي باغي تشري كرشك، شوفوا البنات باش نفهمكم حاجة، اللي سمينه بزاف، غير باش نعطيكم معلومة باش تفهموا الشيء، اللي هي عندها la taille normale غير كرشها خارجه دير غير ventre plat، غير ventre plat اللي دير. واللي كانت سمينه obèse دير la gamme كيما انا complet هكا. واللي راكي باغية غير تنقصي، ما خاصكش باش كيما نقولوا تنقصي بزاف كيما انا، دي brûle de gras. اما راكي باغية gamme complet minceur Slave Lady، ولا راكي باغية gamme complet ديها كيما انا gamme complet. انا gamme complet خلصتها je pense 130 اورو، ب le code promo خلصتها moins ولا 105 ولا 100 اورو هكا. voilà مانيش عاقلة بصوت في البلاد، كنت في البلاد كي خلصتها باش نلقاها فرنسا باش تجيني. ما عنديش رقم الهاتف، ما عنديش رقم الهاتف حيوسي. راني حاب نحبس الرضاعة، عاونوني. ديري الحنتيت بيلا، عطيني الحنتيت. شحال كيلو؟ شحال تاكلي من حبة؟ تاكلي حب، تاكلي هكا، شوفي، تاكلي هكا صباح هادي مع كاس تاع الماء وتشربي هكا جوج حبات هكا. ويلا راكي باغية غير تدخلي كرشك، ديري brûle de gras كيما هكا ولا ventre plat، راهم في ال site اللي عندهم. Rupture ventre plat. اما اللي كمل دي عمري هادو، دي مع brûle de gras، ديهم كيما هكا تاني ملاح. كيما انا دروك راني نشرب غير هادو زوج، ها déjà باقي لي قد ما نكمل من le 10، ها باقي لي غير حبات وما راش باقي لي بزاف. شوفي نقلي انا تاني نعاود ندير شحال ال prix. دخلي عمري في ال site تاعهم وشوفي، دخلي في ال site تاعهم عمري وشوفي ال prix تاعهم شاولا. بصح البنات راكي رايحة تنقصي خيال، surtout الا تبعتي واش راني نقول لك. تشربي الصباح بكري على 9، تقعدي 15 minutes باش تفطري، ومن بعد بعد العشاء تاني كي تبغي ديري شربي ولا مول العشاء هكا، تنقصي خيالي يا حبيبتي. ترحمي عليا، قولي لي حنان اش غادي نقول لك، لا عملية تجميل لا شفط لا والو خواتاتي، راكي راح automatiquement تنقصي. انا هادو ما نشربهم، à part ça ما عنديش البنات. والطيزانه من داك البنات نكون مستريسيا ولا نكون عيانه ولا اللي نشربها. وفي الجزائر كيفاه نديرو؟ je sais pas في الجزائر، والله ما على بالي لا كاين، mais je sais pas، ما نكذبش عليك. وين راه ال site البنات؟ ال site ها ولا épinglé غير عند Men's Love Lady، عند Lady كتبوا A واحدة ماشي deux A، راه كاتبه زوج تاع ال A، لا نتوما كتبوا Men's Love Lady، كتبوا A واحده، LADY، هذا ما كان. قبل العشاء ولا مور العشاء؟ انا شوفي نشرب الصباح بكري، انا الصباح كي ندي ولادي يقروا نشربهم، نولي نحكم بلاصتي. ها parce que ما بغاش يكتب لها مجيد، ما بغاش تكتب لها، ما بغاش c'est pour ça زاده في الاخر ما بغاش ما طلع، ما راش باغي يكتب لها، c'est pour ça تزيد هكا. تيزانا واش قصتها؟ قصتها تيزانا هادي، تيزانا هادي تقلع لك التخمه، التخمة les gaz يكونوا في كرشك، تكوني constipation، فيك السموم هكا شغل dégoûtée هكا، شغل عندك الثقل، انتفاخ هنايا، تحسي بلي راكي مزيره هكا متخومه، شربي هذه. انا هذه نشربها من داك نشربها البنات. حنا ما لقيتش la gamme complète، لقيت غير زوج produits ب 120 كيما انايا على بيا. انا قلت لك تاع ventre plat ملي شوفي، c'est pour ça انا ديت غير هكا، ديت هاك وهاك وديت تيزانا كيما هكا ديت، parce que انا تاني ما لقيتش تاع هذاك ملي ما عنديش وما لقيتش باش نعاود ن commander. donc شاني نشرب؟ نشرب brûle de gras، نشرب هاد les impôts، نشرب تيزانا، هذا اللي ديتهم حياتي. بصح efficace البنات. ايا bonne nuit، bonne nuit سيسو. مين شريتي حنا؟ صورينا غسيل، غدوه ندير لكم live عليه، عندي code promo تاعه. مين شريتي الحنة؟ عند الحانوت. حنا ديرينا الحل حنا البنات، ماشي انا اللي نبيع هذا، انا شربته ليا ويا الشيرات، انا شربته ليا. ها ولا كيما راه مكتوب عند الاخت هاياله، ها ولا كيما هكا راه مكتوب البنات، شوفوا minceur-lady.com، هايلا عند بانا، هايلا كتبتها لكم نيشان minceur-lady.com. عند ستار ما بغاش épingler، ستار لقد تزيد هذوك الحروف باش épingler ه، بصح عند بانا هو épinglé كيما راه كتبوه minceur-lady.com شيرات. voilà عند سعاد تاني. باغيين نشوفوا النتيجة فيك، راني باينة اختي النتيجة فيا. علاش راكي تسقسي لينا؟ pourquoi لين؟ pourquoi؟ علاش راكي تسقسي هذا السؤال بزاف من الساعه؟ pourquoi راكي تسقسي ma chérie؟ انا ما ندير لا sport ما ندير لا والو. انا البنات شربته، راكم تشوفوا باللي هاني البنات، هاني نقصت، ماني دايرة لا la gaine لا والو. هاني البنات الحمد لله يا ربي، وليت كيما المانكا بلا ما نشرب، ما ندير كاشيات، بلا ما درت عملية تجميل، بلا ما درت حتى حاجه. ها البنات نقصت. في البلاد كنت سمينه، شفتوني كاع في البلاد كيفاش كنت سمينه. donc اش غادي نقول لكم؟ اللي دارت فينا الثقة plaisir، بغيتو تروحي تشريه. شريه. انا مانيش ام، انا مانيش حسيبه، ميرسي. انا مانيش نقول لكم بالسيف ولا اشهار. انا juste قلتوا لي حنان باش نقصتي، قلت لكم البنات هاش راني نشرب، قلت لي حنان partagez معانا، ضربت عليكم بنجيب لكم code promo، جبت لكم code promo. بغيتوا تشربوه تشروه، اشروه، ما بغيتوش يا اختي ربي يسهل. انا ماني خالصة عليها، ما راني قالت لك وحده اشهار بالملايين، ما حتى حاجة. انا حاجة نشربها ليا بارطاجيتها معاكم، بغيتو صحة، ما بغيتوش اختي ربي يسهل. انا مانيش هنا obligée، انا كي تكون حاجتي ونشكرها بزاف. انا حاجة عجبتني بارطاجيتها معاكم صاي. قالت لك c'est quoi le حنان 30 نادا، ديري حنان HANANE حنان 30. تحية مستغانيم. انا نقص 10 كيلو. هيا لا جميلة شراته، هيا لا جميلة قالت لك انا نقص 10 كيلو. ها هادو اللي شراو معايا ça fait longtemps، اللي شافوني كي شربتها ça fait longtemps، ها هما لا جاو البنات وقال لك نقصنا 10 كيلو. شكون اللي شربتها معايا البنات؟ شكون البنات اللي شربتها معانا؟ شكون اللي شربتها معانا الشيات هذا ça fait longtemps يكون من وريتها لكم. هذا هو البنات. واش هو اللي نقص بي انا؟ هذا وين جيت؟ وشنو هذا؟ قولينا اخت كيفاش توصل معاك. ينقص الكرش، انا نقصت عليه اوتوماتيك البنات، ما نساش لا بليدي. انا نقص بالسير متقطع. ينقص الكرش كيسموه minceur لا بليدي. ماشي انا اللي نبيعه شيرات، وماشي انا اللي نخدمه. هذا البنات وحده فيكم تكتب لي ال site نيشان، parce que عند ستارة تكتب بالحروف زيادة والناس ماشي يخرج لها، parce que ما تبقاش épingler. اللي كتبوا لي ال site بواتنا نيشان ايبانغلو شيرات. دخلي في ال site تاعهم minceur لا بليدي. تشوف نحوس على وحده باش نبلوكيها parce que طلعت لي فوق راسي. حنا بالكرش normal لا ما اللي تكوني عندها la grossesse واللي عندها هذاك ما تشربيش اختي. لا لا ما تشربيش اختي. انا بالكرش normal نشربها. لا لا نقص به، انا نقص 4 كيلو. quelle gamme ايناس كيما تبغي. انا ديت هذا، ديت هاد les ampoules، وديت هادو ال brûle de gras، وديت الطيزانه تاع les gaz تاع المصران. انا ديتهم كيما هكا. après ventre plat ما كانش rupture، ما بقاش، ما كانش brûle de gras، كاين ventre plat ما بقاش، كاين brûle de gras يحرق الدهون، كاين طيزانه تاع المصران، وكاين les ampoules هادو البنات تاع اللي ينقصوا كاع. هاد les ampoules شنو معنى تاعهم البنات؟ هاد les ampoules واش معنى minceur سليف ليدي؟ ميرسي ام سيرين. voilà كيما عند ام سيرين ايبانغليها لكم. هيا لا ام سيرين، هيا لا كيما كتبتها لكم. ها هو ال site تاعهم البنات، ها هو ال site minceur سلاف ليدي، ها هو لا عند ام سيرين. روحي لجوجل كسبي. انا خلصتها 130 وقيله بصح ب le code promo البنات، وتخاتمو تاع شهر، تخاتمو تاع شهر البنات. وهذا شنو المعنى تاع الشيرات؟ هذا المعنى تاعك كي تشربيه كيحبس لك l'appétit، يعطيك l'énergie في ال corps تاعك باش ال corps تاعك ما يفشلش. هادو les gouttes ولا les ampoules هادو المعنى تاعهم كي تشربيهم غادي يكون واحد ال goût تاعهم شوية bizarre، بصح يعطوك l'énergie في ال corps تاعك parce que ما راكيش راح تاكلي. شو يعطيك واحد المنشطات في ال corps تاعك باش ما راكيش راح تاكلي، باش ال corps تاعك ياكل من هذاك الشحمه تاعه باش يذوب لك. voilà مليح. ما الصراحة انا ما نعرفش الصراحة حبيبتي، والله ربي شافيك بصح ما نعرفش ولا الصراحة. كاين تاع الكرش وحده 65، 65 ما عندك ما تنقصي اختي، خلينا غير هنا حبيبتي. 65 راكي ناقصه، خلينا غير هنا عمري. اختي كيفاش تواصل معاك؟ انستغرام حنان، عاودي الكود حنان 30 HANA كيما مكتوب اسمي هنايا، ها ولا اسمي حنان HANANE 30 حنان 30. غير اشربيه ولا غير مضمون. هيا لا جميلة شرباته، سعاد تاني شرباته وقيله. سعاد شربتيه وقيله انت تاني. انا ما باقيليش كمل لي البنات. bonsoir حياتي حسيبه. ماشي انا البنات ندير التوصيل. انا شوفوا البنات خواتاتي، هذا ماشي انا اللي نبيعه وماشي انا اللي انا خدمته. انا جيت شربته parce que كنت سمينه، وشوفوا وجهي كي ولا. روحوا دخلوا غير في الفيديو تاع اوت، دخلوا في les vidéos ديدا حب كاكي دايرة عمري، دخلوا في les vidéos تاع اوت، روحوا عند تاع اوت دخلوا البنات. روحوا شوفوا البنات كيفاش كنت قداش وليت، ما كنت غير الماكله. قالت لك oui j'ai pris pendant un mois j'ai très efficace. هيا لا سعاد ثاني دارتها، هيا الاولى ديزاد. قالت لكم oui je l'ai pris pendant un mois j'ai très efficace. ها هو البنات، حتى هي البنات شرباته vraiment البنات، كاع الناس شرباته وكاع الناس شكرت فيه. après البنات شوفوا، تبقى كل وحده والعقل تاعها، فهمتي؟ كاينه اللي تشرب وهي خايفه. ديري النية اختي، النيه. الله يبارك، تهبل، الله يبارك لك عين. ميرسي حبيبتي حنان، جاوبيني اختي. واه لاميا كاين غير في brûle de graisse. واه مليح brûle de graisse سيهام، ينقص لك كاع الشحمه تاعك، يطيح لك كاع الشحمه تاعك حبيبتي. وديري معاها الطيزانه، الطيزانه هذه dégager لك كاع les gaz والسموم، هذيك التخمة هذيك كاع dégager ها لك. وهذا automatiquement راك حتدبالي هاك، تولي كيما انا ولا اكثر مني. اختي بعثوها لي، كانت 90 ولات 80. ها الحمد لله يا ربي. هذا مالا من بلاد ولا من فرنسا؟ حنان شحال bracelets اللي فاتك راهم يديروا ma chérie 30 درهم في ال site. شراكي اختي؟ ça va سوسو. ما لقيتش فيديو تاع اسم الدواء اللي حكيتي عليه اكتئاب انستغرام. 24 في story يقعد 24 ومن بعد تمشى story. حبيبتي لاميا، قصدي كي تبيعي الحوايج ديري توصيل الجزائر؟ الاسي oui، اسي والقش ندير، بصح هذا ماشي تاعي، هذا انا شريته. شوفوا البنات، سمعوني خواتاتي، انا كي نجيب لك حاجة مانيش مجبرة باش نقول لك شريها بالسيف. يعني انا شربتها، ما بغاش يمشي. اش مسعوده، ديري هكا هاك HANANE، هكا هكا HANANE، حنان، HANANE 30، حنان 30. مريم سنوسي، وين حنا هذا الدواء؟ من لا من فرنسا، يتبلد على البلاد. ها ولا من فرنسا شيرات، ها ولا ها made in France، مخدوم في فرنسا شيرات. هذا الدواء ديري معاه ريجيم ولا لا؟ لا ما ديري. شوفي شربت حبه، شوفوا شربت حبه دروك معاكم، نقعد نشرب غير في الماء. شربت حبه البنات، نقعد نشرب غير في الماء حتى اللي نرقد ونوض في العطشانه ونوض في الليل. قولي لي غالي بزاف، بصح ما دام كي باغية حاجة efficace ولا كي باغية حاجة تقطعي اللحمة تاعك، روحي لتركيا عمري، ديري 7000 اورو، 3000 اورو، قطعي لحمك، يشاركوك، يلموك، يقفلوك. ارواحي اختي، الله غالب اختي، شنو كي باغية؟ ن préférer نديرها 130 اورو وانايا في داري، ولا ندير 7000 اورو انا مشاركة اختي؟ يا اختي روحي. هاني شريتو بعد شهر يجربو، خلصتو 94 اورو. رجعوا لك 24 اورو. وريلي tisane، tisane هكا ماشي، هاي هذه ال tisane. مانسيرس لبلايدي البنات، كتبوا لي ال site. قلت لك يحبس شوفي يحبس l'appétit. شوفوا باش نعطيكم معلومة شيات صحيحه. 4 ايام الاولى ولا غادي كي تشربي تحسي قلبك طالع وندي غير كتوحمي. هذه نعطيها لكم للمعلومه، بس غادي كاع اللي غادي يشربه غادي يحس نفس الاعراض. غادي كي تشربيه تحسي قلبك طالع، تحسي باغي تاكلي وما كاش قاده تاكلي، باغي عندك l'envie تاع الجوع بصح ما كاش قاده تاكلي، تحسي روحك باغي تقيي وتجيك la diarrhée. هذا علاش؟ parce que ال cachet هذا يخرط لك المصارين تاوعك، كاع الفضلات اللي عندك والسموم ي dégager هم لك. تاني l'estomac تاعك راح adapta الهرمون تاع الجوع، راح يولي ينقص، ما تقديش تاكلي. نهار الثالث والرابع تبقي تاكلي غير بشويه، تاكلي بزاف في النهار بصح غير شوية شويه، خبز حبسي، جوج مغارف تحبسي، من بعد فهمتي؟ ما تاكليش دوك الطبسي معمر هكا طيحي عليه ملهوفه. كيما انا دوك تعشيت برا، قسما بالله ساندويتش هكا تاع كريك كنت منها قد هكا، ما عنديش شهية كاع باش ناكل شيرات هكا، حبست لي كاع. par contre غير الماء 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 الماء. وت commander في ال site تاعهم شيرات، دخلوا في ال site شيت انا منه وديري 30% حنان 30، ديري code promo حنان 30. s'il vous plaît je peux commander؟ oui sur le site. ماشي انا اللي نبيعها شيرات، انا شريتها كيما نتوما. انا شريت كيما نتوما، انا ما نبيعهاش البنات. هاو مالا mais تقدروا تكوموندو normal من ال site تاعهم. فات لي من الكود، فات لك الكود، نقصوا لك 30%. ها مالا فات لهم البنات الكود. بزاف الفيديو تاع الراقي ولا شبه الضحك. شحال راه يدير؟ واقيلا 130 يولي 94. البنات كتبوا لي غير ال site. oui فات لي الكود، الحمد لله. oui فات لي البنات ال code. après البنات كل وحده اللي عندها الوقت تروح دير sport، اللي عندها الدراهم تروح دير الشفط، واللي عندها البنات دير ريجيم كيما انا واحد الناس ما نبقاش ندير régime. voilà لقيتو rupture. non الناس تكوموندي عمري 124 يولي 94 اورو. هكا تاع عيد الكرز. واه شحال من باطا لازم؟ انا شاد باطا واحدة خرجت عليا اختي. انا باطا الاولى هذه اني شحال ما نشرب والو من سبتمبر لدروك. باطا الاولى هذه راني نشربها خواتاتي. هيا لا وراني نعاود باش نكوموندي ventre plat. انا كمل لي ventre plat، ها ولا شيرات كمل لي ما عنديش. دوك راني نشرب غير brûle de gras. Jusqu'à quand le code promo s'il te plaît؟ 24 غير هند. la marque تاعو ها هو، ها Minceur Slave Lady شيرات. ها voilà Minceur Slave Lady، هذا هو. حنان ميمي parisienne، شحال نقصي دينا؟ قلت لك وردة، قلت لك انا جيت من البلاد تقريبا 89، بغيت نهبل. شوفوا البنات، ملي كنت في البلاد صايب بديت نديكوتا. على بالكم باللي في البلاد كنت قريب ما نقلع الخمار. على واش؟ parce que tellement سمنت وليت نحس روحي déprimée. والله البنات السمنة دير لك déprimée. انا البنات ديبريميت شيرات، والله غير ديبريميت البنات. شا غادي نقول لكم؟ دخلت في قوقعه تاع سمينه ماني شابه، اللي لا خماري اللي ما شابه. علاش البنات؟ واحد الوقت شفتوني في البلاد قريب ما نقلعه، زعما كنت زعما كل ما واحد الطريق تاع ربي. قالت لك ما كانش حاجة اسمها الكود، يا ما لقيت منين نحط الكود. يا الناس راها تكوموندي، انت ديس ما راكيش تعرفي. الناس راها تكوموندي بالكود، تقولي لي انا ما لقيتش. انا فيا la tension ديورميس، فيا la tension عمري. علاش نشربه؟ باش ما نسمنش، parce que السمنة ماشي مليحة la tension. انا علاش نشربه؟ باش ما نسمنش، parce que انا فيا la tension حياتي. انا خرج لي 124، ديري le code حنان 30 ينقصوا لك 30%. ياه هو ريقتك مع شنو كوموندي تورينا ويا نندب. شوفوا البنات، روحوا شيرات لجوجل. البنات كتبوا لي ال site. سعاد عمري كتبي لي ال site ولا ستار ولا كي دير tisane. tisane قد بالماء، قد بالكاس تاعك طابخ. هادو العروق قلعيهم هادو هكا قد بال tisane تاعك. ديري ال tisane تاعك، غمي لك الماء خليه يطلق مليح، وحطي عند بلاصتك وقعدي تشربي. هذا مكان اختي، وتحسي بواحد الراحة نفسية في كرشك. ال prix la bague زينة هادي صوفيا 13 euros ma chérie، هذا 11 اورو. قلت لك j'arrive pas épingler، non sport ni régime c'est. والله ما شوفي انا والله دالي ما عنديش الوقت عمري لل sport، ما عنديش الوقت باش ندير ريجيم. انا بروحي نبغي ناكل، انا وكالة، انا tellement ناكل بزاف حكمتني la tension من الملح. انا عندي تاع الملح la tension، tellement ناكل بزاف نبغي ناكل لاهطه حكمتني la tension، ما نقدرش ندير ريجيم. تسمى ما لقيت عليها وين. وراجلي ما يبغيش عملية تجميل، ما يبغيش تاع روحي لتركيا، ما يبغيش تاع روحي لتركيا وقطعي كرشك ولصقيها، ما يبغيش ماجد، هذاك هو عقليته. ما كانش حل، obligé نشرب هادو الشيرات، obligé البنات. donc ماذا بيا كاع خواتي، هذه هي اللي غادي نقولها لك. شوفوا غادي نوريكم هذا، غادي نوريكم هاد السمية تاعها، وديروا capture وروحوا كتبوا point com. هاك شوف، ها شوفي، ها ولا ديري capture، ها Minceur Slave Lady، كتبيها كيما راها في جوجل، ها Minceur، ها ولا Slim Lady البنات، Slave Lady قلت لك Slim Lady، ها Minceur Slave Lady البنات، ها يلا كيما راها البنات كتبيها في جوجل Minceur Slave Lady، ديري point com حداها point com. هذا ما كان شيرات بالك ماش تقدر épingler. voilà هذا البنات، هذا هو ال site تاعهم. اشنو نشري بالضبط ودها كيفاش تشرب؟ فهمينا s'il te plaît، j'ai commandé. OK انا الصباح كي نوض واش ندير شيرات؟ صح سميرة، صبري سميرة، commandez من site les bijoux عمري. الا كي باغية les bijoux ولا هاد ال survêt تاعي هادي الا عجباتك تاع المتحجبات، هاد ال survêt الا عجباتك روحي commandez ها عمري من ال site، راها في ال site، راها disponible، دير 30 اورو، فيها ال gris، فيها البيج، وفيها في ال noir. هذه بالنسبة اللي راها باغية تشري هاد ال survêt كيما نتاعي تاع المتحجبات كيما هكا. شا بغيت نقول لكم الشيرات؟ شا بغيت نقول لكم البنات؟ كيفاش تشربيه؟ انا الصباح كي نوض ندي ولادي يقروا، واش ندير؟ قلت لكم ماشي اشهار البنات، زعما هذه راني نشرح لكم في ال site. سميره، ال survêt تاعي في ال site، دخلي في ال profil تاعي، هنا كاين site تاعي، ت cliquer عليه ام اكسوار، من بعد نوري لك حبيبتي. ها ديري capture، ها هو كيما هكا داير، هكا هو تقييم كيما هكا. انا كملولي هاد j'ai preuve تاع الشهر، كملولي الشيرات، ها هو preuve شهر كملوا، تقييم كيما هكا دايرين، فيه 30 حبه، هذا فيه 30 حبه شيرات. الصباح كي نوض واش ندير؟ الصباح واش نوض؟ نقدر كاس تاع لاتاي فيه الماء normal، الماء cristalline normal. نوريكم حبه، غادي نخسر حبه على خاطركم، pourtant شاربه الصباح. صبروا صبروا الشيرات. كيفاه حكاية حنا عياش؟ شحال نقصتي؟ نقصت عمري قريب 5 كيلو. ايه، ودخلي في les vidéos تاع تيك توك تاعي تنخلعي قداش كنت، تنخلعي. هذا كان هاك، شتو هذا البنات؟ عقلتو هذا قداش كان البنات؟ قولوا الصح البنات. ما نديرش الريجيم مرت محمد، انا خاطيني نبغي ناكل، انا نبغي ناكل، ما نبغيش الريجيم، انا ما نبغيش الريجيم، مش انا نبغي ناكل. شوفوا انا البنات تجيبي لي لفعه ناكلها، انا نموت الماكله. شتو البنات هذا؟ عقلتوا البنات في الصيف؟ قولوا الصح. وين تسكني سميرة؟ ندب وجهي. البنات اللي كنتم متبعيني، هذا البنات، هذا ها، كتبوا لي البنات، هذا اللي كنتم متبعيني في الصيف كان مدلي. ها مال الشيرات، قال لي كان مدلي. شفتوا البنات قداه ولا هاكو؟ ولد كل بابو الشيرات، وليت دايرة كل بابو هاكو البنات. كنت عندكم البنات، شوفوا كي نقصت، لا عملية تجميل لا شفط لا حتى حاجه. وعقلتو كنت نقول لكم باغي ندير، باغي نقلعه؟ عقلتو البنات كنت نقول لكم باغي نقلعه؟ صاي الناس تضحك عليا ولا تعايرني مولات القرقور ولا تعايرني كبرتي ولات. تمتم عيط البنات، تمتم عيط، درت commande في ال site، قلت والو اللي قلي نولي الكاشيات. شوف لا تكساس لا شفط لا حتى حاجة اختي، قص هكا. شوفي واش درت، كنت ندير هكا، واش درتي حتى باش نقص؟ شربت كاشيات، هذا اللي شربت اختي، وماشي اشهار، ما ندير لك اشهار، ما راني نقول لك حتى حاجه. انا لا خاطركم قلت لكم code promo، ما تحاولوش تفهموا، انا خاطيني وخاطيكم البنات. بغيت تشري شريت، بغيتي ما تشريش. سمعي كي ديري، شوفي هكا كنت ندير، شوفي هكا، ها شوف داير البنات كيما les ampoules هكا، ديري هاك هكا وتشربيه على اجا على الخوا، غادي ريحته شابه كيما ال cerise، بصح شوية هكا ريحته كي ال cerise البنات. كي كنتي ام هيثم عقلتي نيشان، ومن بعد كي تشربيه ريحته البنات كي ال cerise normal. انا شربتها الصباح، بغيتو كتلوني شيرات، راكم بغا طيحوا لي صحتي، بغا نولي هاك. شربتها الصباح، تشربيه كاع ومن بعد تقربي حبه brûle de gras. انا ما راش عندي ventre plat، ما راش عندي غير brûle de gras، نشرب حبه تاع brûle de gras صحيح، وفي الليل نعاود نشرب غير حبه brûle de gras. هذا ما كان. code promo حنان 30 حنان كيما تشربيه. انا شربتها الصباح البنات، غير نشرب parce que ال goût تاعك كيما cerise. من تشريه؟ روحي دخلي في ال site مانسير سلاب ليدي، ها هو ال site تاعهم، غاديري capture وزيدي حداها point com. الدواء هذا ماشي danger منصوريه، انا كوندوجغين عمري مصيبتها. très jolie femme، merci. راح نقول لك ma chérie، لو كان انايا زعما danger، انا تاني عندي ولاد، عمري نسيبها. لو كان danger غير نطيح صحتي، لا عمري لا. شوف ها voilà، دخلي في جوجل وكتبي هاد السميه، ها minceur slave lady، وحداها ديري .com. ها minceur slave lady، حداها ديري .com. ça y est، ها voilà، ها البنات، brûle de graisse. ça y est البنات، made in البنات في فرنسا، في 60 حبه. ها voilà، في 60 حبه البنات. معلومة تاعها كاع هنا، ومن بعد قري الا كي باغي تقري قري حبيبتي. l'essentiel minceur slave lady .com. هاي إيه والله شوفي بصح efficace. حابة نسمن والله.